بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إجماع ديال الاشتراك، الشرف زاد الجهد. حب بين العيون، أنت في قلبي وسادتي، وأنا معجب بك، وأرسل إليك محبتي وعشقي لك يا مرة عيني. أنت صافية مثل الشمس المشرقة، أنت في الربيع ظهورها، وفي قلبي أنت حبي وملأت غرامي وملأت حياتي، فأصبحت الليالي الذي أنام بها، فعشقت هواك، وعيناي كانت لا تنام، جفوني صايرة تحكي كل حكاياتك وروايتك، وتذكر اسمك كثيرا في كل بداية قمر مظهر. الشمس والقمر والأرض الداعي الخالق، وأنت سبحان الخالق القهار. الشمس تشرق على بساط الأرض والبحر بأمواجها، لها موسيقى خاصة، ولكنك أنت تضيئين وتشرقين على بساط قلبي وروح وجداني، ولكن موسيقى مذاقها وعرفانها وابتسامتها ونظرتك وكلامك وحركاتك وآهاتك وصرخاتك هي ملحمة بين عيناك، وقلبك زاد جمالا عندما تكلمت أمامك. السماء الزرقاء تبتسم للبحر، لأن البحر أزرق اللون مثله، ولكن عيناي أزرق في عيناك، فأصبحت في نهر ذوباني، ولكن عيناك لها ألوان مميزة، وخاصة لما رأيتك أول مرة وجدت بين جفونك اسمي، وأول اسم هو أنا وأنت، وآخر اسم كنت أنا طبعا أنت يا مولاتي يا حبيبتي. عيناك مركب أخذ إلى بر الأمان، وجعل الإنسان ضايع الحياة إلى عاشق للحياة، ويا من كنت تزورينني في أحلامي وخيالي، وأنت بزي عروس البحر الزرقاء، وجماله في عينيك هو حظ منبثق له إشارة معناه لا تنتهي أبدا يا حبيبتي يا غنى حياتي. الوقت بين عينيك هو امتداد بين الزمان، بين الحب والغرام، وزمان الواقع، والأجمل في ما في الوقت هو رؤيتك، أما هي الخاصة إذا ذكرتني. أصبح طاهرة بدون أجنحة، وأرقص أنا مقبضة عيناني، والروح تأتي إلى قلبي وتجعلينه حقا لا يتحرك عن مكاني، فأقول لك